باختصار، التغذية السليمة للحوامل شيء مهم. انت مش لوحدك، انتوا روحين. أنا دكتورة جلسون صالح، رئيس قسم التغذية العلاجية بمستشفى 57-357. النهاردة هنتكلم عن صيام المرأة الحامل والمرضع. أولاً، ربنا إدى المرأة الحامل والمرضع رخصة. يمكن إحنا الأيام دي رمضان جاي السنة دي في الشتاء، ففي ناس بتتشجع من الحوامل والمرضعات إن هم يصوموا. طبعاً ده بيتحدد على أولاً الحالة الصحية للأم، مرحلة الحمل ومرحلة الرضاعة. يعني لو الحمل لسه في أوله والأم مصابة بغثيان وقيء وأكلها مش كويس، طبعاً لا ينصح إطلاقاً، لأن القيء كمان هيخليها يفقد سوائل، وده ممكن تدخل فيه في جفاف وممكن يضر الطفل. لو هي في المرحلة النهائية برضو بيبقى عندها شوية آثار جانبية، زي إن هي بتدخل حمام كتير، وكمان الجنين في آخر 3 شهور بيكبر بسرعة جدا، فاحتياجات الأم من الطاقة في آخر 3 شهور بيبقى سريع جدا. فده بنتركه الحالة الصحية للأم، للطبيب المعالج يقيم الحالة الصحية للحامل، وزي ما ربنا سبحانه وتعالى قال إن الله يحب أن تؤتى رخصه. فلو هي مش قادرة تصوم، لا تفطر عشان لا تضر بنفسها ولا تضر بجنينها. بالنسبة للمرضع بتفرق هي في الشهور الأولى للرضاعة، يعني الأم لسه والدة فصحيا هي مش فت أو مش قادرة على الصيام، لأنها فقدت طبعا دم أثناء الولادة والحمل كان مرهق بالنسبة لها. ثانيا، أول 6 شهور الطفل معتمد عليها اعتماد كامل، فكونها ان هي هتصوم ده هيحرمها من السوائل. واكتر حاجه مضره للبن للام هي الميه، انها تشرب سوائل بكثره علشان تقدر تجيب لبن للطفل الذي لا حول له ولا قوه واعتماده الوحيد عليها هي. فلو في اول 6 شهور اللي احنا بنقول اكسكلوزيف بريست فيدنج او رضاعه طبيعيه مطلقه، طبعا لا ينصح ان الام تصوم اطلاقا علشان تقدر تجيب لبن كافي يكفي الرضيع ده. انما لو الام بترضع طفل قرب من السنه او فوق السنه وبياكل، طبعا هنا الرضاعه بتبقى كمصدر للمناعه وتكوين طبعا العقلي والبدني، وفوائد الرضاعه الطبيعيه سبحان الله لا حصر له. لو الطفل بياكل واعتماده مش كامل على الام او بيعتمد عليه اعتماد بسيط في الرضاعه، في الحاله دي ممكن تصوم، بس تخلي بالها ان من ساعه الفطار لغايه السحور تكون اخد كفايتها من السوائل، مش اقل من 3 لتر، علشان تقدر تعوض جسمها اولا من السوائل، ثانيا تقدر تدي سوائل كافيه لتكوين اللبن للطفل. في الاول وفي الاخر لازم نراجع الطبيب المعالج يقيم الحاله الصحيه للام، الحاله الصحيه للجنين والطفل، على حسب مرحله الحمل وعلى حسب مرحله الرضاعه نقدر نقرر الام هتصوم ولا مش هتصوم. وزي ما قلنا ان الله يحب ان تؤتى رخصه، وده باختصار.